ديوان FM تقدم لكم سيت كوم قلوب هاوس. بطولة ريم الرياحي، سلاح مصدق، سفيان الداهش، زياد المكي، سونيا الدهماني، أميمة العياري وفاطمة الحسناوي. قلوب هاوس. قلبي وقلبك وقلوب الناس فيها وسخونة عباس. قلبي وقلبك وقلوب الناس فيها وسخونة عباس. قلبي وقلبك وقلوب الناس فيها وسخونة عباس. قلبي وقلبك وقلوب الناس. مريتو سماح هي الساس، لا تقول لي خماس لا تقول لي ساس. ازر باشا رمز الفارس وكهنة symbole ال finesse. صحبة ميمي تنحي stress وحب له يشيخ الراس. عيني لجارك المهرس سما العتيري عز الناس. قلبي وقلبك وقلوب الناس فيها وسخونة عباس. قلبي وقلبك وقلوب الناس. فيها وسخونة عباس. قلوب هاوس، تأليف حاتم بالحاج، إخراج أنور العيشي. حقا غدوة مانيش باش نتعشى بحذاكم، مستدعية لدار ميمي. وش بها هذايا لالا ميمي ديما تستدعاك وحدك؟ احنا ما نضحيوش. الحق نحبوا نتعشيو entre filles، مش كل خرجه لازمك معايا كي بطاقة تعريف. OK d'accord. اي وشقان فتر غدوه اش عملنا فيه؟ سخنوا البيت وقليوا البريك الحشو حاضر. ليه ما تقوليش؟ مانيش مصدق. اسمع، كان انت ماكش باش تتعشى معانا حتى انا مانيش ماكل حتى قدمه. بسم الله على ولدي، نعرفك عزيزي ما تهبطلكش وماماتك بعيدة. ليه؟ ما انا قلت فرصة باش نشق فطري مع لولا. وين؟ هوني وانا مش هوني؟ اي وانت غادي راهو هذيك الضربة. انت ليه يا ما فما restaurant في وسط البلاد عامل منو مرفق. امالا حتى انا باش نستدعى بابوش على شقان الفترة لبرا. انا موافق. وين مستدعيتني امورة بوها؟ بابوشي ça dépend قداش باش تعطيني مصروف. impossible نخليكم تخرجوا تتعشيوا لبرا بلاش بيا. انا ميسالش ما يقلقنيش. امان وانتي ميسالش. انا ماشية لدار ميمي، تعيش هي وامها راس ورايس، مش تفرهيده 100%، اما ماخذه في الخاطر وزيد ماكلتهم باسله. هذه هاي تاكل في الخلة وتسب في الملة. سمعتك بالله كاينك حاضر. المرة الاخرى مشيت فطرت بحذاهم ما كليت كان الغلة. ما ننصحك مالا عباها مليح في السحور. ليه؟ تهنى على ميمتك باش نتعدى لل traiteur ونهز معايا نواصل بالعلوش هكا. قال شنيا ما دخلتش يدي فارغة ونزيد نعبيها قد قد. بلا ما مالا نتعدالك العشاء نعملوا دوليشه في ال centre-ville ومن بعد je t'invite العشاء. واو، هذا programme تاع Saint-Valentin مش متاع شقان فطر. حتى رمضان راهو نقولوا عليه le mois saint. تعرف اللي انت ضامره؟ ضامر bien sûr لي انا ضامر، عندك شك؟ مالا علاش ما تعملش حاجة تحبها كي الضمار؟ تقول انت نعمل appli متاع نكت؟ تي ليه تعملت؟ بربي يزي من التنقيل واحنا في هالبلاد نهار وطولو copier-coller في كل شيء. باهي باهي فك علينا، تو انا صايم ما نجمش نخمم، تو نحكيو من بعد شقان الفطر. حقا شنو تحبني نلبس في الخرجه؟ bon نحنا باش ندورو في ال centre-ville، donc البس mini و décolleté. décolleté ايه. وكان واحد مدلك ميكرو طفيه. اوه مرحبا مرحبا مرحبا، اهلا بالعروسه. امان بابوش تعرفني نفد كي حد يعيط لي عروسه. انا طموحي نطلع دكتورة مش عروسه. حتى انا ماني الا بو، وكل بو يتمنى يرى بنته عروسه. يا بابا شد جدك بعرس ازر مادام كملت انا قرايتي. شنو ازر يحب يعرس؟ باش سيدي بجدو. باهي سيدي وين باش يسكن؟ في بيته؟ Ça va ça va بابوش، نفدلك. لا هو قال باش يعرس لا شيء، وظهر لي هي بيدها ما تقولش بالعرس من اصله. لا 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 لا، اسمعني عايش بنتي، فهمني مليح، كان باش تطول معاه يلزمهم يعرسوا. اي عاد بابوش، توا ثبت لي روحك، تحبهم يعرسوا ولا ما تحبهمش يعرسوا؟ انا نحب نتعشى، اما هاني نقول لك ما عينيش في البيت. المغرب قريب، ما نخلطوش نطيبوا حاجة راهو. يا بنتي رمضان رمضان رمضان، ما نجمش انا ناكل باهت في رمضان. عندي فكرة، اطلب جماعة الديليفري. جو تنجح الفكرة بابوش، ايش هي؟ اسمعني، اختار انت على كيفك يا تحفونتي. شقاولك مالا بابوش، نكمانديو سوشي ولا تاي؟ لا عاطي، لا انت شنو تو؟ شو انا راني نموت على حاجة اسمها مرق هكا والمشاوي. مالا لواش تقول لي اختار بابوش؟ باهي ناخذو libanais. اي فكرة، شيش توق ولبنة ونقانق، وما تنساش عرايس لحمه، نموت عليهم. عرايس مرة أخرى بابوش. بالله لا، ولا سمعني، ما تحبش نجبد لك على عرايس. رمضان ريحته ملات البلاد، من بنزرت لبنقردان عنا وصفات بنان طايبة بزيت صافي اللي لمنا من كل مكان ويودك ب plateforme 100% tunisienne، فيها التصنيف من المدرب البيضنجان المسفوف بالرمان. ادخل ل site بنا صافي وتبع ال recettes و partager معانا تصنيفك. زيت صافي، بنا صافي. شاهي مرقة ببوش بابوتش، وآزر يحب على سلطة فتوش، أما الكاهنة شمرت على يديتها وعملت أقوى dessert بشامية بابيون للسهرية، des tartelettes بال goût فستق واللوز، ومن غير ما نحكي لكم على البنة اللي نسيتهم في سلطة الفتوش ومرقة الببوش. يلا شرفتنا كالعادة. يعيشك تتا، والله ديما نوصلها في سلامك. اش قلت؟ قلت لك ديما نوصلها في السلام. شكون عبد السلام؟ هذه ما تكون كان نانا انبهار. اسمها انبهار؟ ايه، سماوها على ماماتها، كانت أميرة ندرفنا بر، صاحبة ماما، ما زالت كي عرفتها في صف التلقيح. خل تشوف الباب. يا مرحبا يا مرحبا، زارتنا البركة. يعيشك تفضل يزيد فضلك، يعيشك. وما سرت إلا والغمام. عسلامتكم يا جماعة. عسلامة. سماح. تفضلوا. شبيك لتوا؟ ماني حضرت عشاسي مصطفى، تعرفوا ما ياكل كان من يدياتي. ربي يفضلكم لبعضكم. عايشك. قداش عندكم عرسين؟ واه يا ديني، تيسي مصطفى ولدي هذاك فردك عايبه اللي يقولك. بوه توفى هو عمره 2 عام. ربي يرحمه. تعيش وترحم. نانا هذه صاحبتي سماح اللي ديما نحكي لك عليها. ربي يدوم العشرة ويبعد عليكم بنات الحرام. ولاد الحرام زايدة. لا لا، ولاد الحرام ما يدوروش بولادي من جنبي اللي يقول لك ما يتحركش، اما نخاف كان من بنتها. الله اكبر. اي عاد تفضلوا صحة فطوركم. يلا يعيشك يعيشك. الصحة. هكا ترى انفصلي توجع وركبي تسطر وعينيا ما عادش فيهم. لطف عليك. وكمل عليا صدري خشخش. لطف عليك. ما زلت البركة يا تا. البركة ولا عندي سنين ما حفظتيش. شكون يعرف مالكش تحفظ على القريب. هيا تفضلوا. عايشك عايشك تفضلك يا لطف. اي اقعد اقعد. ازر يا اخي بجدك جايبني restaurant شعبية؟ اي يا بنتي عنده ماكله بنينه وصوم ومرفق. قلت لي راني دفعت معاك. هيا شنو توا؟ انا استدعيتك انا نخلص، كول واسكت. محليك تبدا حمش. شنية هي؟ معناها كشبوري. هيا قل لي اش قاولك في الميني؟ تقصد الميني؟ لا هوني اسمه ميني. نقرا لك؟ اي افهمني. اي يا سيدي، في l'entrée عندك بريك حار ولا شوربة بالكرعين، ال suite نص راس علوش وال dessert وراني محشي رك عسل. ال dessert مخارق القروان. يا اخي المخارق مش متسمين على بيجا؟ اي، اما هذم مخارق محشيين بالتمر، ابتكار متاع الشيف. يا ربي عليها، استغفر الله العظيم يا ربي. طابتش الخبزة. يزي يا بابا، راك كملت عليا ووترت لي اعصابي. شنو توا المغرب اذن عنده درجين والسيد لتو ما وصل، شربت ايدرا ما انا راني. لا وزيد ما يجاوبش على التليفون السخطه. اسمع، تعرف كيفاش؟ اتو نطلب ال restaurant. لحظة برك. وكبش فيه، اطلب وكبش، زيد. لحظة. الو oui خويا نستناو في ال commande، ما خلطتش. باسم كاهن العسكري. اي ونزل على كلمة العسكري ثماش ما يتكبس ويترعد. لحظة بابوش، شنو؟ يا لطيف يا لطيف، اش فما؟ لحظة با، وهو لاباس؟ مش ثم زاده. دقيقة نفسر لك. مش مشكلة خويا، المفيد هو لاباس. يعيشك شيء طيبة، ميسالش ان شاء الله باللطف. لاباس ما هو؟ تي هاو قالك يا بابا راجل عمل accident ولاباس. تي مش غادي المشكلة، باش تراسينا نسخنوا البيت يا بابوش. لا ما عاد لا. قالك هو قريب يا خلطنا ودخل فيه واحد مزروب ولا شنية، حرق الضو باش يروح. تي ما ça va، هزولي l'urgence، عنده شوية ترضريض وبرا. هاي الحمد لله. مالا قلت لي تاع قريب؟ تي عيوني بحذا بيت الضو ولا شنية. باهي. وين ماشي يا بابوش؟ نمشي نثبت يطلعش ال sac اللي فيه الماكلة تنطر وطاح في بلاصة بعيدة ومازال لاباس عليه. أنا نموت ونفد من الماكلة البايتة. ياسر ريحة ودخان وحس وعياط، تقول في محطة. هي عاد شتلوك وش تكرر. قلت لك شاي شيشة، أنا راني شاي شيشة. انت الطبيب حرم عليك الدخان، فما بالك الشيشة. يزي عاد، يزي يا عباس، قداش نواك الواحد قداش باش يعيش من مرة. هو مرة، وعلى هذاك يلزمو يعيشها في صحة جيدة. يا رسول الله يا رسول الله، زيتشي متنقنيق متاعك مررت هانا القعدة يا طفل يا سرباي. اوه اي يا ماتر ماتر شنو؟ المحامي متاعك هوني؟ لا انا نعيط لل serveur. شبيك تضحك؟ ماتر شنو؟ اخي ماشي في بالك hôtel luxe انت يا ولدي، راك في قهوة شعبية هذه. اي وبرا قهوة شعبية ما عندهاش طموح هكا تولي lounge salon de thé كبيرة. وهزدوا الشيشة برا، هزدوا. هاي اش نجيب لكم سدي؟ اسمع، قول صحة شربتكم ساعة قبل. قول صحة شربتكم ساعة قبل. صحة شربتكم ساعة قبل. به شو يا ماتر، انا جيب لي دبوزه ماء صغيرة ويزينا من التاي والقهوة. اغزل لي، انا جيب لي تاي باللوز وقهوة عربي وكاس بوزه. يا العتيري، شنو انت ناوي ترمضن في استعجالي اليوم ولا شنو؟ تسكت يا عباس، تسكت من لطف. قل لي ايش عندكم قاس اسمه شيش؟ العادية ولا الفاوحه؟ لا نحب الفاوحه هكا نكهة spéciale. spéciale يا سيدي، شد عندك spéciale غله. عندنا شيشة هندي؟ لا. شيشة دقله؟ لا. ايوه. وشيشه tomate. اي هم قالوا غله. صحيح، طماطم غله سيدي. لا نحب حاجة هكا spéciale اكثر، هكا حاجة مرمرمه تبدا هكا تحسها مليانة هكا حاجة مرمرمه حاجة spéciale ومرمرمه. عندنا شيشة كنافه، هذه new جبناها contre من الامارات. بربي سامحني، ما عندكم شيشة فجل هكا عطيها هذا. شيشة فجل، تيهاو الفجل بذاته بحذاك. شنو هو الفجل بذاته؟ كان يقصد فيه هذا؟ هو كان جاي يقصد فيك، راهو عيط لك خرشف ولا بصله ولا حاجة هكا. ديوان FM قدمت لكم سيتكوم قلوب هاوس. تمثيل محمد سفينة، عزيزة برباش، سميرة العمري، نادر العياشي، كريم الشنوفي، الحبيب بالحارث، صالحة جلاسي، المنصف المعروفي، وشادلية خياتي. ضيوف الشرف لطفي العكرمي، محمد علي بالحارث، سندس حمو، حسونة ناجي وعلي الاندلسي. وأولاد الديوان اللاعب الدولي الناصر البدوي، السعدي الزيداني ورامي الفراتي. تصميم الموسيقى وال générique أصيل العيادي، توزيع الموسيقى بشير غربال، أداء الأغنية شادي دمق، هندسة الصوت لسعد الدريدي، موظف بلاتو لطفي الرياحي، توظيف الإنتاج شدلية خياطي، مساعد مخرج كريم الشنوفي. قلوب هاوس، تأليف حاتم بالحاج، إخراج أنور العياشي. مع الشكر الخاص لمؤسسة الإذاعة التونسية.